يا ربنا لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد أبدا أبدا. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل عليه يا ربنا في الآخرين، وصل عليه يا ربنا وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، ورزقا واسعا، وعلما نافعا، وعملا متقبلا، وشفاء من كل داء. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وفجاءة نقمتك، وتحول عافيتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء، ونعوذ بك من وطال الداء، ونعوذ بك من السلب بعد العطاء. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، وأعن بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم آثرهم ولا تؤثر عليهم، اللهم انصر لهم ولا تنصر بهم يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا وسندا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم أطعم جائعهم، واسقي عطشاهم، وداوي مرضاهم، وتقبل شهداءهم. اللهم ارحم ضعفهم، واشكر كسرهم. اللهم واحقن دماءهم، وصن أعراضهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم يا رب العالمين. اللهم ارحم في الدنيا غربتنا، وفي القبور وحشتنا، ويوم القيامة فزعتنا. اللهم من أرادنا وأراد بلاد المسلمين بخير فوفقه إلى كل خير، ومن أرادنا وأراد بلاد المسلمين بسوء فاجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على خير خلقه محمد أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.